متابعي قناة باستورز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. مناسبة 8 مارس قد اقتربت. الممثل الكوميدي مروان قروابي فاجأ أمه بهدية عيد المرأة. مدام السلام عليكم، واش راكي؟ مع هاد الشتا وفي هاد l'ambiance حبيت نسقسيك مدام، واش يعني لك عيد المرأة؟ voilà عيد المرأة عيد النساء في العالم. شوف كي جبنا الخير، جبتو الشتا، جبنا الشتا، تسمى هذا عيد المرأة تاع الشتا، نساء كاع l'âge كاع تاع الصح، surtout العجايز، surtout العجايز. علاش surtout العجايز؟ العجايز هما مساكن. OK معليش، هيا مالا بمناسبة عيد المرأة تبعيني وتحوجي تفهمي. بديت تخيلي مدام، بدي Porté par une Algérienne, une pure Algérienne. Sans voilà. هادوما غير خير. Très bien. Je paye madame. Prends. Est-ce que انا ولا جاوني ملاح؟ جاوك سينما، من الناس دوك يقولوا لك هنايا. Top. Top madame، بدي حاجة من عندي. حكمتك الثقة. Est-ce que راهي حكمتك الثقة في النفس؟ انا من زمان عندي الثقة. عندها حاجة كبيرة انت واقع مدام. Eh ben je paye pas. هادو c'est une autre personne. تسمى ما نحكيش معاك. ب rendez-vous. خلصت نهضر. ب rendez-vous. معليش انا شحال فيها remise؟ شحال؟ 30%. ناقص عسومه تحط 30%. جا وقت الخلاص حاشاك. ميرسي. لازم. ومني لكم أحلى سلام لأحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم باستار.